تحول الكابتن رجاء. كابتن المنتخب الأرجنتيني واضح أنه الاعتماد الأكبر على ميسي. إلى متى؟ أين بقية النجوم؟ خوليانو ألفاريز لم يظهر حتى الآن في هذه البطولة. العديد من الأسماء ربما زادت في الاعتماد على ميسي. إلى متى هذه المشكلة بالنسبة للمنتخب الأرجنتيني؟ دي مشكلة عند سكالوني، يعني سكالوني لازم يحلها. امبابي هو أفضل لاعب في منتخب فرنسا، لكن شفنا أوليسيه، شفنا عثمان ديمبلي، شفنا أسماء كبيرة بتلعب في منتخب فرنسا وبتسجل وبتصنع. اعتماد سكالوني على ميسي في المقدمة لوحده أو محور الأداء في كل شيء، هو صانع الألعاب، هو الهداف، لأنه عنده ثقة كبيرة في هذا اللاعب أنه يصنع الفارق. بس حقيقي لما ميسي ما يكونش في يوم الوضع هيكون صعب، وأنا أتمنى شخصيا إن شاء الله مباراة الثلاثاء امام منتخب مصر ميسي ما يكونش في يومه، ويكون رامي ربيعه في حالته الطبيعيه ويمسك ميسي، ويكون اخر نهايه مشوار ميسي مع منتخب الارجنتين ومع بطوله كاس العالم، ومصر توصل ان شاء الله للدور ربع النهائي من البطوله. انا متفائل جدا بالمواجهه دي، ان منتخب مصر هيقدر يعمل حاجه ان شاء الله، رغم ان الناس تعتقد ان ده ضرب من ضروب الخيال. نعم. لكن في كرة القدم كل شيء وارد فيها. السعودية كسبت الأرجنتين، ممكن مصر تكسب الأرجنتين، وحتى منتخب الرأس الأخضر كاد أن يفعلها أمام الأرجنتين، وهو يعني فرق كبير في التاريخ والمستويات بين الرأس الأخضر والمنتخب المصري. طيب نتحول إلى اللقاء الآخر كابتن، لقاء المنتخب الكولومبي مع الغاني. لقاء كان في غاية الإثارة بين فريقين يمتازان بالقوة، بالمهارة، بالفنيات العالية. كولومبيا استطاعت أن تحقق الانتصار. كولومبيا على فكرة في مشوارها في البطولة حتى الآن تلقت هدف واحد فقط. هو فريق منظم جدا دفاعيا وهجوميا، ومدربه بيعرف ازاي يستفيد من امكانيات اللاعبين على حسب ظروف المباراة. هو نجح في تسجيل هدف مبكر، ارياس جاب له هدف مبكر في بداية اللقاء، ريح المنتخب، اداله اريحية ان هو يقدر يحافظ على هذا الهدف، وده اللي عمله منتخب كولومبيا في اللقاء. قدر ان هو يدافع من بعد نص الملعب، ادى فرصة لمنتخب غانا يمتلك الكرة نوعا ما، لكن في النهاية كرة القدم لا تعترف الا بالاهداف. لم يكن منتخب غانا محظوظا بالشكل المطلوب في هذه المباراة، لكن الحقيقة خبرات لاعبي منتخب كولومبيا، اصرار لاعبي منتخب كولومبيا، وجود يعني شوف حتى المدرب ما استناش على رودريجيز، خامس فترة طويلة، طلعه لما شاف ان اداؤه في الملعب مش بنفس القوة اللي كان بيأدي بيها، اخرجه، لانه مدرب فاهم امكانيات كل لاعب وعارف امتى يغير ده وامتى يلاعب ده وامتى يحقق الهدف المطلوب. مواجهة كانت يمكن قريبة